beautiful people كي دايرين لاباس صحه مزيانه، كنتمنى تكونوا باحسن الاحوال. المهم انا اليوم جيت باش غادي ننبهكم على واحد الحاجه وقعت ليا، وصراحه طلع ليا فيها الدم بزاف بزاف بزاف. اللي هي الحاجه اللي غنهضر لكم عليها، اللي هي لي كوموند اللي كدوزوهم اونلاين. يعني بحال دابا مثلا كتشريو شي حاجه من شي سيت ما معروفش، كيقولوا لكم خصكم تخلصوا قبل، يعني ماشي حتى يجيكم يعني ديك السلعه اللي اختاريتو كوموديتو حتى تجيكم للدار عاد غادي تخلصوها. بحال دابا مثلا يعني غادي نوريكم كيفاش اشنو وقع لي انا باش حتى نتوما تستافدوا، حيت فريمون طلع لي الدم، حسيت بالشمته. يعني وما بالك دابا الحمد لله اللي ما خلصش واحد المونطون كبير، يعني وما بالك كون كان زعما خلص شي مونطون كبير ومشى ليا بهاد الطريقه هادي، راه فهمتي سورتو في هاد الظرفيه راه يطلع لك الدم. المهم ما علينا، انا كندخل للسناب بزاف، كندخل للسناب وعندي شي بنات كيسنابيو، يعني ماشي مغاربه وكاين فيهم ماروكان فرونسي، فهمتي كيكونوا جنسيه هما مغربيين جنسيه فرنسيه، كيديروا فيها راهم ماشي مغاربه كاع ولا جزائريين، تيديروا فيها بانهم ماشي جزائريين، يعني تيتقمصوا واحد الشخصيه اللي ماشي ديالهم كاع. بحال دابا مثلا كنتبع شي وحدينات كيبوستيو بزاف، يعني وكيبقاو تيديروا بوبليسيتي لشي شركات، وهاد الشركه اللي تيديروا لها البوبليسيتي بحال مثلا تيقولوا لهم اكس، زعما شركه اكس. بحال دابا مثلا انا كندير لا بوبليسيتي، انا واخا ما تنديرهاش لان باقي القناه ديالي كيف ما كتشوفوا باقا صغيره وما غاديش نديرهم. بحال دابا مثلا تيقول لها غادي يجيو بحال دابا مثلا، نعطيكم اكزومبل، 10 الناس من الطرف ديالي انا غيمشيو لديك الشركه، غايقول لهم من الطرف فلانه غادي يعطيهم واحد كود برومو، غادي يدخلوه باش غادي يديروا لهم دوما ديك 10 ديال ريدكسيون 10% ولا 20% ولا حتى 30%. المهم هادشي اللي كيديروا دابا. هادي كاينه هي مراه عندها جوليدات بنيه ووليد، وكاين راجلها واختها. المهم هما كاملين بثلاثه بهم، يعني وليدات باقيين صغار، يعني المراه وراجلها واختها تيديروا هذا الشيء هذا. المهم ديما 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 فيما تندخل انا صراحه كانت عزيز عليا، كنت كنتبعها اصلا، كنت كنتبع المراه وحيت ولا تيطلع لي السناب ديال راجلها، وحيت ولا تيطلع لي السناب ديال اختها. المهم تيولوا تيطلعوا في ديك اللعيبه ديال بوبولار. المهم ما علينا. صافي كانوا لاحو ديما تيلوحوا بعد دي حوايج، فهمتي حوايج زوينين بدي بري ريزونابل تيبان لك، يعني بحال دابا مثلا انا غناخد نقول لكم مثلا غادي ناخد واحد اللبسه اكس ديال واحد البراند اللي هي يعني معروفه فيمس، غناخدها مثلا ب 100 اورو، هما شحال يديروها ب 50، فهمتي 50 اورو. وتيقول لك الشيبينغ فابور، يعني لا ليفريزون باش غيجيبوها لك للدار فابور، ما غتخلصي والو. المهم انا صراحه محمر عيني في واحد المونطر ديال ابل، وواحد شويه قلت ما غاديش ناخذ دابا ديال ابل. المهم انا لقيت شي وحده مزيانه غادي ناخذها. المهم لقيتهم همايا حاطين واحد المونطر تيهضروا عليها بزاف، البنت واختها تيهضروا عليها، تيقولوا شوفوا، يعني تيهضروا على الميزات اللي فيها. المهم تي اتيغيو بنادم، راكم عارفين يعني الا بغى شي واحد يبيع شي حاجه ولا بغى يقول بنادم بها راه غادي يحاول اتيغيك باش ما. انا قلت يعني هما فيمس بزاف معروفين وهذا بحكم يعني السناب ديالهم ما عاد فين واصل، وهما اصلا في الدوله ديالهم ما عاد فين واصلين، هما في فرنسا عايشين في لا فرنسا، يعني ما غاديش يتفلوا على بنادم. انا ديما كنطلقاني ديسيت ما عمري اصلا زعمت انني ناخذ شي حاجه غاليه ولا شي حاجه اللي ما بشي ثمن اللي ما عرفت شنو بالسيت. كنقول الحاجه زعما نمشي ليها ونشوفها بعيني ونقلبها عاد ناخذها. المهم هادشي اللي كنقول. انا شفت هاد المونطر تيهضروا عليها بزاف، الميزات اللي قالوا فيها زوينه، يعني المونطر دوك السميطات ديالها نقدر نبدلهم، نقدر ندير لاسيي، ندير كوير، ندير سميتو ندير جلد، المهم اللي بغيت. انا قلت هذه ميزه مزيانه، هما غيعطيو كلشي يعني وغيجيبوا ليا فابور، يعني زوينه. في الاخر فاش كنتبع لي سناب ديالها مزيان باش فهمتي نستافد منها اكثر ونشوف كيفاش غادي نكومونديها، لقيتها كتهضر كتقول لك غادي تلعبوا بحال كنت سبين في ديك اللعبه هكا، تدور كتكليكي تدور كتشوف فين غادي يجيك الحظ.
كاينه وحده ما فيها والو، يعني ما غادي تربحوا والو، وكاينه وحده فيها موان 70% كنقص لك 70%، ووحده فيها غراتوي، يعني غتجيك هذاك الكوموند اللي غدير غيجيك في فابور. يعني انت ولا انت فاش غتشوفوا هذا العرض هذا هكا غيعجبكم الحال، غتقولوا يعني اشنو خسرت نجي نشوف. هما تيقول لك كل شيء فابور، يعني صافي دخلت لعبت. كيطلبوا لك اول حاجه تيطلبوا لك الميل ديالك، دخلته طلعوا لي ديك اللعيبات سبين، كنكليكي كدور واحد شويه توصل ليا موان 70% نفس اللي وصلت للبنت باش هزيت من عندها حتى هي بينات كيفاش لا كوموند وكيفاش زعما كوموندات. صافي عجبني الحال. انا غادي نوريكم كلشي، يعني اوتوماتيكمون نتوما غتشوفوا هذا العرض هذا، يعني يقول لك دخل قمر غتربح، يعني غيعجبك الحال. سيرتو شي حاجه اللي كانت عاجباك وغاليه ولا شي حاجه هكا. صافي انا داكشي اللي درت، عجبني الحال. كومونديت دخلت موان 70%. اختاريت لا كولور ديال البغاسلي اللي بغيت، اختاريت البيض. المونطخ زوينه، يعني فيها كاع داكشي اللي كاينه في ابل وهذا. المهم هاد الشركه اللي دايره هاد التقوليب وهاد الدغول، هاد الشفاره سميتها واتش موف، يعني السيت اللي طلع لكم سميتو واتش موف. ما تكومونديوش منه شفاره، يعني واخا يقولوا لكم نقصنا لكم واخا لا ريدكسيون تا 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 غادي يسرقوكم باي طريقه. انا صافي فرحت قلت يعني غناخذها رخيصه. واحد شوف فاش تندخل باش ندوز لا كوموند كندير لادريس ديال المغرب، تيقولوا لي لا ليفريزون ما عندناش للمغرب. صافي انا ندير لاسبان، قلت غادي ندير لاسبان توصلني لاسبانيا. صافي درت لاسبان، كتبت قضيه المسائل، كتبت لادريس، كتبت الدار، كلشي واحد شوي. و تيولوا تيطلعوا ليا بانك عندك بعدا ما طلعوش لي بانك عندك ديك موان 70%، حتى خصك تفاليديها بالكود ديال برومو بحال اللي تيخرج لك في هذاك. جاب الله انا فاش طلع ليا درت له سكرين شوت وهزيتو درت له كوبي كولي باش عقلت على الرقم. واحد شوف فاش كدوت لا ليفريزون وقالوا لي راه الشيبينغ خاصك تخلصي عليك، تنخلص غنصدق مضروب ليا كلشي من الحساب ديالي. صافي هي هذيك رديت البال بان خاصني نكتب الرقم، كتبتو عاد طلعت لي لا ريدكسيون. هي لا مونطر شحال كدير ب 69 اورو فاصله 99، يعني 70 اورو. وانا عندي لا ريدكسيون فيها 70%، سكيفي غطلع ليا رخيصه، فهمتي، بزيرو درهم. صافي فاش كندير فاليدي باش نلقى الكود برومو كلشي صافي كطلع ليا فاليدي. ولكن باش غادي يوصلوها ليا للدار تما في اسبان خاصني نخلص انا شحال 20 اورو. المهم بالدرهم جاتني 225 درهم فاصله شي حاجه ياك. صافي كندوز قالوا لي لا كوموند ديالك فاليدي ابري شحال 72 اور غادي يوصلك حتى للدار، يعني 72 ساعه غادي يوصلني للدار لا كوموند ديالي. صافي كنتسنى يعني 3 جور، كنتسنى ديك 3 جور، كنتسنى 4 جور 5 جور والو. كنصيفط لهم دي ميل ما كيجاوبونيش، كنحاول نقلب على النمره ديالهم ما دايرينهاش، دايرين الميل ديالهم كيقول لك الا بغيتي تكونتاكتينا هافين. والسيت ديالهم باش انا ما عرفتش شو وقع ليا، السيت ديالهم ما فيه حتى شي حاجه من غير 3 مونطر في النوار، في البيض، في الغوز، صافي فقط. ومؤخرا قالوا راه دايرين يلا دابا البارح لاحوا وصلني في الميل هما فاش كنصيفط لهم ما تيجاوبونيش، هما تيلونسيو البنادم بانهم دايرين دي ريدكسيون 60% 30% 50%. المهم كل مره شنو تيلوحوا تيغريو بنادم. انا بغيتكم ما تطيحوش في نفس المشكل اللي وقعت فيه انا الحمد لله طحت في هاد 20 اورو. كاين اللي غادي يطيح في كتر، كاين اللي غيجيه الثمن رخيص غيبغي يعني يستافد منهم، غياخذوا حتى 3 4 حتى 5 الموالين الدار حتى شحال من واحد شفتو تيهضر. ولو بيغ هو انني كندخل كنلقى لي كومونتير ديال الناس بانهم كوموندين من عندهم وواصلينهم وعاجبينهم، كيف منهم فيهم تيضحكوا على الناس. بحال مثلا انا غادي نبوستي شي حاجه غنقول لكم هذه الا شريتوها راه شنو عندكم وشنو عندكم وشنو عندكم. يجي واحد يعني صاحبتي غنقول لها هانتي كومونتي، ولا انا نكري فهمتي اوتر كونط غادي نجي كومونتي راسي غادي نقول بانني هذه راه واعره ووصلتني وخديت منها العدد فلاني وتا تا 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 تا. المهم ما تبقاوش تثقوا. انا دابا غادي نقول لكم السميه ديال هذه اللي تتفلى على الناس. البنت انا نقول لكم السميه. البنت اللي شفت من عندها هاد العرض هذا دايره في السناب ديالها دايره ايفا كوين واختها جاز تي في شو.
عندك هاد جوج راجلهم ما راجلها راجل البنت باردون، البنت كبيره ما عمري ما كنتبعوش وما عرفتش شنو كادي يدير، ولكن غالبا كلهم غادي يكونوا كلهم في نفس المعمعه، يعني كلهم تيضحكوا على الناس وجالسين وتيديروا زعما الماكله ديال لي شيان، تيديروا دي كود برومو زعما كتجيكم على السميه ديال لو شيان عندكم ولا مهم يعني بزاف. واليوم لقيتهم عاوتاني دايرين تضحكوا على الناس بهذوك لي شوشو، عرفتي دوك لي بوند، دوك الباندات اللي كتكون لاستيك هكا وفيها دو سيغ هكا نازلين، تتقول لك هذه ديال فاندي، هذه ديال لا مارك اكس تا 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 تا, تا دايرين 17 اورو. واش فوزيت داكور 17 اورو؟ داكشي ديال السوق ما باينش اصلا ديال لا مارك حالته، وتيقول لك لا الا خديتو ولا افترض انه ديال لا مارك تضحكوا على الناس. الا خديتو جوج المهم الوحده دايره 17 اورو، الا خديتو جوج عندكم جوج اوفر بلا كود برومو ديال جاز لوف تا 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 تا, تا. حشومه هادشي. المهم انا هاد لا فيديو هادو درتو باش ننبهكم ما عمركم ما تكومونديو من شي سيت ما معروفش ولا يضحكوا عليكم يقول لكم عندكم ريديكسيون ديال القد والقد وغيجيكم داكشي فابور. ما كايناش شي حاجه فابور فوق هاد الكره الارضيه، كذب عليكم الكاذب، ما كايناش شي حاجه فابور. يعني الواحد ما كيدير واحد البوبليسيتي الا هو ما عنده يعني مستافد منها غيطلع منها هادي سوا شي حاجه اخرى. المهم كاين مقابل على لي بوبليسيتي. يعني عمركم ما تكفحوا كيف ما تكفحت انا. فرحت صراحه، قلت المونطخ رخيصه بارابور هنا المغرب كنلقاها غاليه وما عنديش شي فكره عليها بزاف وما قريتش عليها بزاف وها نتوما كتشوفوا. المهم ما تقولبوش بحالي وما تكومونديوش بار سيت لي سيت كاملين اللي هما معروفينش ما عمركم تكومونديو منهم، لا اللي تيطلعوا بكم كيكونوا سبونسور ولا شي حاجه. مازال هادشي اللي معروف بحال دابا شيين. ومهم كاينين فهمتي كاينين شي حوايج لانكم كيفاش غادي تكومونديو يعني دايرين لكم لا لوا ديالهم، يعني ما تفوتش واحد القد ولا صيفطي راه اش كيوصلك وهذا وهذا وهذا، ولا فتي واحد المونطون راه يشدوا لك الديوانات بحال هذا معروف. علي اكسبريس معروف. صراحه انا كنشوف الناس كيكومونديو منهم، واخا انا ما عمري زعمت كنشوف الناس كيكومونديو يعني قراب ليا فهمتي. انا هادي غير طلعت ليا وازاغ وديما تيطلعوا ليا وتنقول علاش انا اللي ما نكومونديش، علاش هادشي رخيص. وسيرتو انا جاني داك العرض اللي فرحت كاع قلت ما عرفتش شنو راه عندي 70% يعني المونط غادي ناخذها فابور. في الاخر هاي صدقات ماشي لي فلوس، ونقولوا انها ماشي فلوس كثيره مشات ليا. انا مشات ليا مثلا 4500 20 اورو مشات ليا انا وانت 20 اورو وانت 20 اورو الاخر 20 اورو، نديروا 10 الناس 20 اورو شحال جاتو؟ وماشي 10 الناس لان هي راه بوك عندها سناب راه عامر بزاف بالعالم، مغاربه جزائريين تونس مصر فرنسا طاليان فيلم يعني كاع الدول مجموعين عندها. يعني الشركه طالعه بوالو بحال شركه وهميه وهما تيطلعوهم. يعني هادشي خصو يتحب، هادشي ما خصوش يبقى. وانا ما بغيتش الناس يطيحوا في نفس المشكل اللي طحت فيه. المشكل هو انني لقيتها فاش كنحاول انني كونتاكتي هاد لي دو سور، هاد الخواتات هادو محيدين بلاصه لي ميساج مبلوكينهم. يعني دابا سيمانه وانا دابا مدوزه لا كوموند كنحاول انني نصيفط ميساج ما كاينش فيه. وشكرا بزاف بزاف على المتابعه، وصراحه سمحوا لي انا صراحه درت هاد لا فيديو غير على قبل الناس باش ما يتقولبوش وما يطيحوش في نفس المشكل اللي طحت فيه انا. يعني هي الفلوس راه كنقولوا كتمشي وكتجي، ولكن الشمته اللي كتبقى فيكم يعني بحال تبقى فيكم الحال. ايماجين انك تصيفط ميل للشركه وما تيجاوبوكش، هما تيصيفطوا لك العروض ديالهم، انت فاش كتهضر معاهم تتقول لهم قولوا لي وما كاينش كدير حتى تتبع الكوموند ديالك فين واصله تضحكوا عليك. يعني حشومه حشومه حشومه. المهم شكرا بزاف بزاف. ما تنساوش عجبكم لي فيديو ديالي، ما تنساوش لايك، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد. اديوس.